السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا كلاسيكو الأرض بين الاتحاد والهلال، مباراة جدا قوية، إن شاء الله أننا بنستمتع، تكون مباراة ممتعة، وبإذن الله فوز اتحادي بإذن الله. بس قبل أن نبدأ المقطع يا ريت نصلي على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. حطوا لايك يا جماعة، حطوا لايك، حطوا لايك، بنبدأ في المباراة على طول. سواد يا الغبار، ايش ذا كله؟ صح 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 يا اتحاد، والله ما احنا شايفين شيء حرفيا، غبار غبار. لازم يوقف المباراة، ايش ذا كله الجمهور؟ لازم توقف، لازم يوقف. كويس بنزيما رجع كمان ما شاء الله، وكوليبالي برضو رجع عندهم. والله الاتحاد كان لازم نحتاج مدافع وجناح يا اخي، الى الان ما جبنا جناح ولا مدافع. اوكي يا واد، مع الدخان ذا خطر علينا ترى، حرفيا ترى خطر. التشكيلة نفسها بس، شو اسمه، مد الله من الجهة اليمين والجهة اليسار اللي هو بامسعود. حتى انا متوتر يا رجال، المباراة يا واد التوتر صح، المباريات الكبيرة دائما فيها توتر، عاد ما يحتاج. ملعب الجوهرة، اشتقت لملعب الجوهرة الصراحة يا اخي، ملعب الجوهرة فرق والله. الله يستر، ركزوا ركزوا يا اتحاد، انتبهوا انتبهوا من المهاجمين مرة خطيرين والله. هل لاعب فولهام قاعد يلعب اصلا؟ المهاجم حقهم؟ لا هذا رقم 9 مو هو ولا هو؟ صح صح، الله يستر الله يستر. صح يا روما، يلا يا حمد الله امسك كورة يرحم والديك. الاتحاد لو جبنا مدافع صاحي ما يقصر عمر هوساوي، بس صراحة يعني في افضل منه الصراحة. وبرضه لو جبنا جناح خلاص كذا الاتحاد اشوف انه بيكون مرة كويس، مرة مرة بيكون كويس الاتحاد، ما هو ناقصه شيء باذن الله، بيكون خلاص. حلوة حلوة يا حمد الله، حلوة يا حمد الله. كيف ناوله ذا؟ ما شاء الله عليه والله خطير كان. ايوه يلا يا كانتي، يا بنزيما ناول يا بنزيما يا اخي، حرام عليك والله، اناني والله، كان يناول هنا خطيرة. شكرا كانتي. كانتي يا روما استلم صح يا اخي، يا اخي اشياء سهلة ما يسووها عشان نقدر نسوي شيء. لازم الاشياء الفردية ما يغلطوا فيها عشان نقدر نسوي حاجة كذا. المشكلة خطتنا ابو كلب، انا عارف ذا الشيء، فاذا فرديا كمان كانوا سيئين اللاعبين خلاص احنا ترى رحنا في خرايطها حرفيا، رحنا فيها، ما راح نسوي شيء. لازم اللعيبة يكونوا مركزين. هيا يا حمد الله، اخ بس لو اديته زي الناس بس، يا الله والله خطيرة ذي، لو بس ناولها صح خلاص انفراد. لا يا اخي حلوة حلوة حلوة، هذه حلوة هذه حلوة. صح صح يا فابينيو، صح يا فابينيو صح. يلا يا حمد الله، فوق فوق ادي، حلوة، يلا يا رب، يا let's go let's go. ايوه روما وحش زي كذا. سلام يا فابينيو، وربي رجال فابينيو، شكرا. وبعدين حمد الله مرة شكرا حمد الله، يا عيني يا شيخ. ايوه اتحاد زي كذا، زي كذا اتحاد، هذا الاتحاد اللي اعرفه انا. Let's go، هجوم، ايوه ما في لعب. شكرا اتحاد. يا عيني يا بنزيما، يا عيني يا فابينيو، ويا عيني يا حمد الله. شكرا يا حمد الله، شكرا يا حمد الله يا شيخ، شكرا والله، مناولة اسطورية. سلام يا رومارينيو، وحش يا روما والله وحش، شكرا. Let's go let's go، زي كذا زي كذا الاتحاد، زي كذا الاتحاد. ايوه احنا نبادر بالهجوم، احنا نسجل، احنا نبادر بالتسجيل، هذا الاتحاد. طلعوا الكورة يرحم والديكم، طلعوا الكورة، ايوه طلعوا الكورة. انتبهوا انتبهوا اتحاد، انتبهوا اتحاد. هذا خطير ذا، خطير ما شاء الله عليه، خطير ذا. انتبهوا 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 عنه. بتروفيتش. صح يا روما. مرة دوري صعب، مرة صعب. هذا ممكن بيكون اصعب دوري في الدوري السعودي في تاريخه كامل، يعني حرفيا هذا ممكن يكون اصعب دوري. الله يستر الله يستر. الله هدف خطير ذا، خطير ذا، خطير، اقول لكم امسكوه، خطير، سيبوه كذا ليش؟ الله على طول حطها. فين الدفاع يا اخي؟ ما احد ماسكه ذا، هذا خطير ذا. لازم يكون في رقابة لصيقة مع كل لاعب، سايبينه كذا. هدف مبكر جدا عادلونا يعني. دفاع الدفاع الدفاع لازم يركز، لازم يركز، لازم. مين اللي ماسكه ذا؟ الله يهديه يا شيخ، جاب ام العيد، كيف تسيبه كذا؟ اي شوف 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 مد الله يا اخي، لازم واحد يمسكه والله، لازم واحد يمسكه، ما ينفع زي كذا. لا تسيبوه كذا، لا تسيبوه ياخذ راحته. والله حط امها في ال90، خطيرة مرة خطيرة اللاعب، اقول لكم خطير ذا. صح صح، شوت، لا يا كريم بقوة، اخ يا كريم. اوه اوه لا لا، خلينا نشوف الاعادة. والله عاد حمد الله على طول جاء قطعها. صح يا رومارينيو والله. لا جاب الكورة البليهي، جاب الكورة يا جماعة، جاب الكورة والله. والله جاب الكورة ما شاء الله عليه، جاب الكورة والله. لو كان مصاب لا تلعبوه يا أخي، لا يزيد الإصابة عليه جد والله. هو مصاب لا يلعب أفضل، لا يحمل نفسه ويلعب هو مصاب، نتنكب فيه ترى 500 مباراة، يعني كثير، مباريات كثير فيه، فلا يلعب إذا هو مصاب أفضل والله كان. يلا يا كورنادو، صح يا كورنادو، يلا يا حمد الله، يلا. لا حرام عليك، حرام عليك يا حمد الله، يرحم والديك ركز يا أخي، يا حمد الله ركز يا أخي. قدام الهلال دائما يضيع ذا اللاعب، ما أدري إيش فيه. حلوة كورنادو والله، اداك كورة من ذهب يا حمد الله، ركز يرحم والديك. آخ بس، لا يا حمد الله، يا حمد الله هذه ما تضيع يا حمد الله، والله بنندم، هجمات كذا ما تضيع. آخ يا حمد الله. كورنادو، كورنادو يا جماعة، كورنادو يا أخي، شوفوا المناولات حقت كورنادو كيف. بنزيما، صح، يلا يا حمد الله، يا حمد الله ركز يا حمد الله يرحم والديك. صح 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 صح. حلوة يا الله، اضغط يا مد الله، ايش قاعد تتفرج عليه؟ حلوة، يلا يا روما، ركز يا روما، كيف تضيع ذي؟ والله العظيم يسوقوا أم اللعيبة يا أخي. شكرا يا كانتي. ايش بو روما يا أخي؟ والله سهلة يا أخي، حرام عليه، كيف تضيع ذي؟ قلت الصعب هذه أسهل يا أخي، فوق حط فوق، ليش حشوتها في الحارس؟ يا رب العباد، هذه مشكلة الاتحاد قدام الهلال، بس يقعدوا يضيعوا، ما يسجلوا هدف، يضيعوا أهداف، يمين الله أهداف مرة كثير قاعد تضيع يا أخي. كورنادو شوف ما في تسلل، شوف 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 رومارينيو ايش يسوي ذا، حرام عليك يا أخي، ولا كان يناول لبنزيما أصرف يا أخي. حلوة يا كورنادو والله انك كفو يا أخي، ما أدري ايش بهم يا أخي، أقسم بالله يضيعوا أهداف مرة كثير، شيء يرفع الضغط انك تقعد تضيع تضيع وتلقم في النهاية، شيء يقهر والله. والله بإذن الله انه بنسجل. يا عيني يا كورنادو، يا حبيبي يا كورنادو. ركزوا، حلوة حلوة، ركزوا يا أخي. والله كورنادو انه مبدع ما شاء الله. يا عيني يا كورنادو يا شيخ، حلوة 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 حلوة. أبي لعبوا كورة ايش؟ حلوة يا كانتي، يلا يا بنزيما، شوت يا عيني يا حبيبي، حلوة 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 بنزيما، حلوة حلوة حلوة، هذه حلوة، حلوة يا بنزيما، ايوه زي كذا يا أخي. والله فاجأني الصراحة، أنا بنزيما ذا لاعب خطير أكيد ما يحتاج. لا يا شراحيلي انتبه، حلوة يا شراحيلي، حلوة حلوة، لا تكتم نفسنا بس كذا، الله يسامحك. صح يا مد الله، صح يا كورنادو يا شيخ، صح يا كورنادو، يلا يا مد الله، حلوة حلوة، قوية قوية، لافة قوية، لو شوية خفيفة خلاص، انفراد كان مع الباب، كان انفراد يا جماعة حرفيا. لو ما شاء الله، فاول يا حكم. صح يا كانتي، والله شكرا يا كانتي. صح يا أخي، صح صح، اديه، لا اديه فوق يا شيخ. يلا يا حمد الله، يا عيني، أوه يا الله، يا الله، يا الهدف، يا بنزيما، يا لعيب، يا أسطورة، يخرب بيت الهدف ما شاء الله، والله هدف بالكعب يا حبيبي، يا واد ايش ذا، ما شاء الله عليه بنزيما، والله خطير، والله لاعب أسطوري، مو أفضل لاعب على الفاضي يا أخي، مو أفضل لاعب في العالم على الفاضي، هذا بنزيما، ما شاء الله تبارك الله يا شيخ، وربي شكرا، شكرا بنزيما، شكرا حمد الله، شكرا بابا سعود، برافو بابا سعود، والله شكرا، vamos، شكرا يا بنزيما، هذا اللاعب الكبير يظهر لك في لقطة واحدة يا حبيبي، let's go. بإذن الله الاتحاد اليوم فايز بإذن الله. شوف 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 يا حبيبي، ما هو متسلل الحمد لله، انتبه حمد الله لا تكون متسلل بس. لا ما في تسلل، يا عيني يا بنزيما، يا حبيبي يا رايق انت، والله لعيب يا شيخ، تعال. يا الهدف يا انه اسطوري، كوبري شكله، اي والله كوبري، انا ماني عارف اتكلم حتى. لا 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 يا بنزيما، حلوة يا بنزيما يا شيخ، والله شكرا. بيصفق لجمهور الهلال، يعطيك العافية. هدف جميل الصراحة، حتى هدف الهلال جميل والله. والله خاف عليه بس من الإصابة حقته الصراحة، ما راح أكذب، إذا كان مصاب ولعبوه هذه غلطة كبيرة ترى، عشان لا تصير تتضاعف الإصابة. بس ما أتوقع إدارة الاتحاد أو اللي هم الفريق الطبي بيخلوه يلعب يعني إذا كان مصاب، فإن شاء الله إنه يكون كويس 100%. عاجبني الاتحاد إنه قاعد يبادر دائما، هذا الشيء جميل ما نشوفه دائما في الاتحاد يا جماعة. فاللعيبة يشكروا على هذا الشيء الصراحة، جد والله اللعيبة يشكروا على هذا الشيء. ركزوا دحين، انتبهوا وركزوا، أهم شيء التركيز، وامسكوا المهاجم الخطير ذا. صح يا فابينيو، صح يا فابينيو، صح يا فابينيو يا شيخ، صح يا فابينيو. ما شاء الله تبارك الرحمن يا كانتي، أعطيه، أعطيه يا كورنادو. ليش ما أديت يا كورنادو؟ بنزيما بيطلب كورة من 10 ساعات. ايش قاعد تسوي يا مد الله انت؟ صح يا عمر. والله يا عمر رجال، كيف فاول عليه؟ ايش اللي فاول؟ لا مو فاول. What؟ يا مسك واضح مع بعض، قاعد يمسكوا بعض. كيف؟ في اثنين قاعد يمسكوا بعض يا اخي، هو كمان ماسكه. ايش فيه؟ الاثنين قاعد يمسكوا بعض ترى حرفيا. شوف شوف شوف، والله حتى هو ماسكه. ياهو. Okay ما في مشكلة، let's go. ترى انت ماسكه حتى. تلاحم والله مرة عادي ذا، الاثنين ماسكين بعض يا اخي، لا تدي كرت هذا المدافع دحين. ونقول الحق عشان لا احد يجي يقول لي انت عشان اتحادي، قلنا ما هو بلنتي حق رومارينيو يوم شالها بليهي، ما قلنا بلنتي، واضح انه مو بلنتي، نقول مو بلنتي، نقول الحق. هنا اثنين ماسكين بعض يا اخي، لا تدي كرت يا اخي، لا تدي فاول حتى. اذا الاثنين تلاحم مع بعض والله خلاص سيبهم. ايش في يا ابني؟ يلا يلا خيرة باذن الله، ما في مشكلة. حلوة يا مد الله، حلوة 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 حلوة. ها حمد الله، فاول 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 فاول. ممكن كرت كمان. حمد الله اهدى اهدى، لا تسوي تضارب. فاول، ايوه ايش بك؟ فاول، فاول صريح. اوه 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 اوه. فاول، فاول واضح للبليهي، ما يحتاج اصلا يعني، ما يحتاج اعادة. فاول، فاول واضح والله، هي فاول واضح للبليهي 100%، حتى لو اداه كرت ما في مشكلة. صح يا فابينيو، صح يا حمد الله، صح يا حمد الله، يا حمد الله. اوه ما ادري صراحة هذه بلنتي ولا لا، بس والله حمد الله شكرا يا حمد الله يا خطير، والله ما قصرت يا حمد الله، يعطيك العافية يا شيخ، هذه شكرا. لا ما اتوقع انها بلنتي صراحة. خلينا نشوف دحين يبان، دحين يبان. لا ما اتوقع انه بلنتي صراحة، لانه ماسك كذا، ما سحبه حتى، ما شدوا، ما شدوا، لا ما في شد الصراحة، بس كذا، فما اتوقع انه بلنتي، لا. تدخل عادي صراحة. احنا نقول الحق يا جماعة، جد نقول الحق. دائما نتابع مباراة ما نكذب على بعض، ليش؟ ايش الفائدة؟ يا بامسعود يا اخي. صح صح، يلا. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوت! يا حلوة يا كانتي، حلوة حلوة يا كانتي، حلوة يا شيخ، ما شاء الله تبارك الرحمن يا كانتي، الله يحفظك يا شيخ، والله شكرا. ما شاء الله تبارك الرحمن يا كانتي، ما شاء الله تبارك الله، حلوة يا كانتي، خطيرة يا كانتي، ما شاء الله. الاتحاد خطير يا جماعة الصراحة، الاتحاد افضل في الشوط الاول بالطول والعرض، الاتحاد افضل. انتبهوا بالله يرحم والديكم، انتبهوا لين ينتهي الشوط الاول على الاقل 2-1. لازم تركزوا، لازم تركزوا. لا لا لا، بالله مد الله ركز، مد الله ركز، مد الله ركز، الله يسعدك ركز يا مد الله. صح يا كورنادو، يا عيني يا كورنادو، يا حبيبي يا كورنادو، اديه. يا حمد الله فوق، يا حمد الله. صح صح صح. لا يا بنزيما، كان تناول يا بنزيما، كان تناول يا بنزيما. صح يا كريم، كان يناول بنزيما، كان يناول، كان في خط وثلاثة لعيبة ممكن. بس حقك، يلا حمد الله، يا let's go، ثلاثة. شكرا شكرا يا حمد الله. صح يا اتحاد، والله شكرا، والحمد لله، let's go. الله يا اتحاد، صح يا حمد الله، كبير يا حمد الله، كبير يا ساطي، كبير. شكرا يا اتحاد، زي كذا اتحاد، ايوه اهجموا. والشوط الثاني كمان تركيز تام، لا نقعد، لا زي كذا. شوف الضغط ما شاء الله، ماني عارف اتكلم من الحماس. ركزوا يا اتحاد، والله شكرا يا اتحاد، رجال والله رجال. شكرا يا بنزيما، شكرا شكرا يا بنزيما. هذا طولها، طولها سافيتش والله، طولها مرة. يا عيني يا حمد الله، وحمد الله هدية يا حبيبي ما يضيعها حمد الله. الحمد لله يا رب. Let's go. انتبهوا انتبهوا، ركزوا ركزوا ركزوا، لا تخلوا مد الله على رقم 9 يا اخي. صح يا مد الله، فاول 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 فاول. Okay okay، ما في مشكلة، ما في مشكلة، كمل. هذا ماشي. هي هي، كوع له ذا يا ابني، هذا كوع له ذا، هذا كوع له، هذه فيها كرت يا جماعة، هذه فيها كرت، هذه فيها كرت. لا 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 لا، okay okay، معلش، كنسلوا. يعني نديه فاول. لا لا، مو كرت، مو كرت. ممكن نديه كرت اصفر او انه ما في كرت حتى. انا احسب والله كوع له كذا، لو كذا كرت احمر ترى على طول. انا مبسوط انه ميشيل ما قاعد يلعب، ميشيل مرة خطير. سامعين المذيع؟ سلمان الفرج وميشيل، ميشيل مرة خطير، انا مستغرب انه ما قاعد يلعب. باقي اقل من دقيقة يا جماعة، ركزوا. لا، طلع، شكرا يا مد الله. ركزوا يا اتحاد، ركزوا، خلاص باقي اقل من دقيقة يا اخي. لا لا لا، اوه، لا اله الا الله، والله خطير مالكم ذا يا جماعة. شوف في العارضة على طول، خطير اللاعب يا جماعة، والله خطير ما شاء الله عليه. بوم، شوف ما يمزح، والله وقف الحارس يا رجال. ايش هذا يا ابا مسعود؟ الله يسامحك. يا شطة يا اخي، ما شاء الله تبارك الله، هذا لاعب ما شاء الله تبارك الله. وغير ودخل ميشيل، يا اخي ميشيل خطير يا جماعة، ما شاء الله تبارك الله. يا كانتي، لا يا كانتي، لا يا كانتي، صح يا كانتي، ربي شكرا، شكرا يا كانتي، ما شاء الله جرينتا، شكرا. حلوة. لا مستحيل، مستحيل، مستحيل. يلا روما، لا يا روما، ايش قاعد تسوي؟ يلا حمدان، ايش قاعد تسووا؟ يا اخي شوف الكورة يا اخي، ايش قاعد تسوي انت وياه؟ ايش قاعد يسووا ذول الاثنين يا اخي؟ شوطوا يا اخي الكورة، لا تدخلوا في الحارس، ايش قاعد يسووا؟ هذا تسلل على روما ولا تسلل على حمد الله؟ انا ما اعرف ايش قاعد يسووا يا ابني. صح، حلوة، سعود سريع ما شاء الله. يا عيني، يلا يلا يا بنزيما، يا بنزيما، يلا يلا حط، يا بنزيما، بسرعة، اديه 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 بسرعة. لا يا حمد الله، ايش ذا؟ طيب سجلوا يا بنزيما، كان تسجل الكورة هذه، كان تسجل يا بنزيما. فوق يا بنزيما، والله شكرا يا كورنادو، شكرا يا كورنادو يا شيخ. ها يا بنزيما، حرام عليك، هذه هدف، هذه هدف والله. ها يا بنزيما فوق. والله بونو، بونو ما شاء الله عليه، بونو ما شاء الله تبارك الله. لا لا لا. هنا هنا، الله يستر. اضغطوا عليه يا جماعة. لا! حرام عليكم يا اخي، يا اخي ركزوا يا اخي، يا اخي ركزوا. ايش التركيز الميت حق الاتحاد ذا؟ والله يقهروا. ايش ذا يا ابني؟ كيف تسيبوا هذا اللاعب؟ كم مرة تسيبوه لحاله؟ يا اخي ركزوا، ايش فيه؟ يقهر والله الدفاع. ركزوا يا اخي، امسك اللاعب. مد الله ما ينفع مع ذا اللاعب حرفيا، ما في تسلل والله. مد الله يا اخي، ايش قاعد تسوي يا مد الله؟ حرام عليك مد الله يا اخي، والله ما ينفع مد الله يمسك اللاعب ذا، معليش. يا قروهي يا اخي، مد الله يا اخي، مد الله يا اخي، ركز يا مد الله، ركز يا اخي. كوليبالي خطير. صح يا مد الله، صح يا مد الله، يلا يا مد الله، ها عدل غلطك. شويش يا ابني قاعد. لا! واحد. اخ يا اخي، مد الله مو عارف يمسك اللاعب ذا والله العظيم، وقاعد يلعب من جهته 24 ساعة. حلوة يا مد الله، دفاعيا ما هو قادر يا اخي. ما نستفيد من الزوايا لو ايش. ايش هذا يا ابا مسعود؟ انفراد والله. حرام عليك يا ابا مسعود يا اخي، شوف الاغلاط، شوف الاغلاط كيف راحت المباراة يا شيخ. والله حرام اللي قاعد تسووه يا مسعود. انت ايش سويت انت يا اخي؟ سطح الكورة لو ما تعرف تناول يا اخي، حرام عليك. قروهي سريع ذا، ما يقدر يطلع له يا اخي. يا مد الله، يا ابا مسعود، يلا بلنتي واضح، بلنتي بلنتي يا ابا مسعود. حرام عليكم والله، اغلاط اغلاط فادحة من الدفاع. يا ابا مسعود، انا ايش قلت لكم؟ هذا اللاعب مرة خطير، مستغرب كيف ما لعب. اخي هو غلطته اصلا وجاب البلنتي، يعني غلط وجاب بلنتي. يا ابا مسعود يا اخي، سطح الكورة يا اخي، شوت الكورة، ليش قاعد تناول؟ خلاص اتوقع انها راحت والله المباراة كذا. من الدفاع يا اخي، اغلاط بايخة يا اخي. بيجيب هاتريك ذا عبد الله وش اسمه بامسعود، يعني قتلتوا مجهود الفريق كامل، قتلتوه قتلتوه حرفيا. يقول ان شاء الله انه يضيع، مع اني ما اتوقع والله صراحة، مرة لاعب كبير ذا. ضيعوا المباراة الاتحاد والله ضيعوها. طب يا كريم قلت لكم هاتريك. هذا الجهد ذا كله اغلاط غبية يجيبوا هدف علينا، اغلاط غبية يجيبوا هدف عليك، اغلاط غبية يجيبوا هدف عليك. يا اخي ليش ما تركزوا الدفاع يا اخي؟ دفاع بس، نحتاج منكم تركيز فقط. جاب هاتريك والله، والله لاعب خطير، يمين الله لاعب كبير ذا. هذا الاتحاد يجيب ام العيد دائما في النهاية كذا، غفلة بسيطة كذا تجيب ام العيد. طلع مد الله، ما يقدر يمسك اللاعب ذا مد الله يا جماعة. يا نكبه، اخ يا قلبي. مد الله، مد الله من اول كان يطلعه الصراحة، دفاعيا ما هو قادر يا جماعة، ما هو قادر يوقفه، ما هو قادر يمسكه. المفروض قلب الدفاع يمسكه، بس يوقف محل مد الله هو. الله يستر. يا هو يا هو يا هو يا هو، طلعوا كورة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو يا أخي والله الكرات الثابتة. فين حجازي؟ حجازي لو موجود هنا ما شاء الله كل الكور يطلعها حرفيا، كل كورة ما شاء الله كان يطلع. ما عندنا، لازم دفاع يا أخي. لا إله إلا الله. يوه اوف قلبي يا هذه المباراة ذي من 3-1 يا اتحاد، حرام عليكم والله. اوف اوف اوف. بيتروفيتش يا ابني، بيتروفيتش ذا ايش ذا يا اخي؟ ما شاء الله عليه مرة خطير. ايش ذا اللاعب يا اخي؟ مستحيل يا المهاجم، ما شاء الله عليه والله خطير يا جماعة. لا. حرام عليكم والله، ريمونتادا والله. دفاع، الدفاع لازم يتغير الدفاع يا جماعة، والله ما ينفع كذا. يا وش المباراة ذي؟ ايش هذه المباراة؟ لا اله الا الله. صادق المذيع، الاتحاد مرة ضيع هجمات سهلة سهلة، انفرادات. الشوط الاول كان يا اخي، الشوط الاول كان مرة قوي، الشوط الاول كان للاتحاد الصراحة، الشوط الثاني للهلال واضح يعني. يا عيني شوت، اخ لو راحت ذي. أكيد لازم نهاجم. ايوه يا عيني. اوه اديه اديه يا عيني، يلا يا اخي شوت يا اخي، سجل يا حرام عليك يا شنقيطي، حرام والله حرام اللي قاعد يسووه ذا يا اخي. شوت في الباب يا اخي، حرام عليك والله حرام. شوف الفريق حقنا كيف يقعد يضيع يا اخي، يرفع الضغط اقسم بالله. شكرا حمد الله يا اخي، كيف تضيعها ذي يا شنقيطي انت وضميرك؟ اقسم بالله لعيبة ما يقدر يسجلوا يا اخي. يا اخي ما انت قادر تشوت في الباب يا اخي، ايش هذه؟ شكرا بونو، والله ما قصر بونو، بس يا اخي فريقنا ما يسجلوا يا اخي، يقعد يضيعوا. كيف تضيع كذا يا اخي؟ اخ بس فريقنا يقعد يضيع 24 ساعة، اكيد بتلقم في النهاية يا اخي. سجل يا اخي، لا حول ولا قوة الا بالله. يلا يا صالح، يا صالح ركز يا صالح، ايش المناولات ذي يا ابني؟ خلاص انتهت المباراة. هي هي هي، ما فيها فاول. يا ربي لك الحمد، كيف ما في فاول هنا يا ابني؟ كيف ما في فاول؟ اللاعب هنا طاح، طاح على الفاضي يعني ذا ولا ايش؟ صح صح. ياي! ليه ما يديه كرت؟ استهبال هو يا ابني، اعطيه كرت يا اخي. ايش سوقها يا اخي الحكم كمان؟ لا تقعد تلعب من غير اي تركيز يا شنقيطي. يا اخي العب قريب، ايش هو شنقيطي ذا؟ شوف بالله حمد الله، شوفوا حمد الله مو عارف يناول كورة. يا حمد الله يا اخي العبوا زي الناس يا اخي، لعيبة ما هم قادرين يتحركوا خلاص. لا يعرض ذا، ما يعرف يرفع ذا، هذا مو قادر يرفع يا اخي. والله صالح ما يعرف يرفع. وين كورنادو؟ والله افتقدنا كورنادو على المناولات المباشرة في الباب والانفرادات اللي قاعد يدينا، وضيعنا كثير. الاتحاد ضيع هذا السيناريو يمكن من كم سنة زي كذا، الاتحاد يقعد يضيع يضيع في النهاية يلقم. عرضية صح يا صالح، يرحم والديك يا صالح، عرضية صح، واحدة عرضية صح يا اخي، ما يعرف يعرض. يلا يا حمد الله، يلا يا حمد الله يرحم والديك. ايش هذا؟ ما يعرف يعرض والله. حلوة فابينيو يا اخي. يلا يا صالح، يا صالح، ورب الكعبة لعيبة ما ادري ايش مخهم ذول، ايش قاعد يسووا؟ يا صالح كورة سهلة لك كذا، ايش قاعد تلعب يا اخي؟ يلا خير ان شاء الله. مباراة ممتعة الصراحة كانت، و hard luck لجمهور الاتحاد ومبروك لجمهور الهلال. صراحة سيناريو والله مرة يقهر، لعيبة يضيعوا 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 بعدين بيلقموا. هذه حال الكورة دائما، تقعد تضيع بيجيب في بابك اهداف حرفيا. فالمفروض انه هذا الشيء يركزوا عليه والله العظيم اللعيبة، يعني اللمسة الأخيرة خلاص ما ينفع كذا كل مباراة هلال يقعد يضيعوا قدام الباب 500 هدف، مرة اهداف كثير. الشوط الاول كان يمدينا نكون مخلصين خمسة يا جماعة او ستة اهداف، الشوط الثاني تقدر تسجل تضيع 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 تضيع. الحمد لله على كل حال. ان شاء الله انكم استمتعتوا في المباراة، والله انا استمتعت الصراحة، ما راح اكذب، مباراة ممتعة جدا. حطوا لايك يا جماعة. وبس بنهاية المقطع نقول سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. لا تنسوا تصلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم.